السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. على غير العادة في بداية الموسم، على غير العادة أيضا في ظروف صعبة يعاني منها البارسا والريال. مباراة تقريبا رغم أنها في بداية يلعب فاتي كرة ممتازة، ليو جاء بنزيما على الجهة اليمنى والتغطية من كليمون لونغلي أتليدة، ولو أنه لعبنا فقط 4 دقائق اللي نشوف حذر مثل هذا بالنسبة لكومان ولزندين زيدان للبارسا. بنزيما راقبها، رجعت له فينيسيوس جونيور وكرة خطيرة، جول! أول أهداف المباراة من فيدريكو فالفيردي هنالك في الكامب نو. اللعبة ولا أروع ما يكون، التوغل ثم التمرير ثم التسديد فالتسجيل، وأول هدف. ريال مدريد متفوق على برشلونة هنالك في الكامب نو بلعبة ولا أروع. فراغ رهيب في وسط الدفاع من هنالك في اتجاه رافائيل فاران. هدف مباراة جوردي ألبا، جول! جوردي ألبا وجول! اللعبة ولا أروع بين ميسي وجوردي وفاتي. يا سلام على هذه اللعبة، كان يكررها كل مرة ميسي مع جوردي ألبا. انفرد خلف مدافعي الريال، استلم كرة ولا أروع، حتى على طبق للصغير فاتي الذي يستند على كوتينيو. دخل ميسي، كوتينيو، ميسي كوتينيو، جونيور ما زال عنده الكرة. توني كروس يغير تماما من هنالك، كرة من كوتينيو، من هنالك كوتينيو والتسديد هكذا. المهم تخلص انفسها يعني. وندي يرجع للخلف ناحيه سيرخيو راموس، ترجع له من وسط كوتينيو، ديونغ يلعب لفاتي مرة فاتي ميسي، جوردي ألبا، كرة خطيرة، جوردي ألبا بابا خطيرة، جونيور وصلته، كرة خطيرة، جونيور روي، توني كروس او بنزيما على الجهه اليسرى، يرجع لفينيسيوس جونيور وبيكسيو لعب لكازيميرو، دخل اسينسيو، كرة الحق عليه جوردي كوتينيو، ديونغ يدخل، ديونغ يحاول يمر، ديونغ مازال فينيسيوس جونيور هو اللي مسجل هدفين. كوتينيو استلم، ميسي لم ميسي اختفى، اسرقها وهرب، راح ميسي وبين احضان الحارس تيبو كورتوا، والتدخل كان قوي على ليو في هذه اللقطه. ليو ساقط يا سيد الحكم ويوقف اللعب ويخرج البطاقه الصفراء في وجه كازيميرو على هذا التدخل من امام ليو ميسي في الكره الماضيه. الحكم خلى اللعب وخلى الافضليه ليو ديست، يجد ليو ميسي من امام فيرلان مندي، الكره توني كروس القائم الاول عن تشكيله فريق الريال وفي غياب ايدن هازارد. ميسي مسات الكره عند ليو دي ألبا، يلعبها ممتازه لفرانكي ديونغ وكرته لم تجيني مع فاتي والتغطيه الدفاعيه. بنزيما يراوغ يوزع كره وبيكي. مباريات الكلاسيكو 393 او لانه الصراع سيكون بين ميسي وراموس. كادي الوسط يلعبها في اتجاه بوسكيتس يغطي كورته، الحكم هنا لصالح الريال، توني كروس ضاعت. يا سلام مندي وراحت مباشرة هرب ميسي وخروج تيبو كورتوا. بعد هذه من ميسي كرة ولا أروع، ثم توني كروس. ميسي متميز اليوم، والانطلاقة من فالفيردي في خطأ. نعم قلت يدخل في العمق فينيسيوس جونيور دخل، راوغا بيدري بينية هيلة ممتازة، ديس دخل كرة عرضية، بابا خطيرة الكرة، ولا فرص للتهديف وشفنا فيها هدفين. الكرة توصل لراموس من عمر الدوري بين الفريقين. فينيسيوس جونيور يلعبها مع بنزيما، فالفيردي واسينسيو، ناقصه شويه تقريبا، ما فيش توازن في اللعب. كومان رغم انه راجع من اصابه، رغم اصابته، ولكن لعب على اسينسيو ناتشو كرته لم ثانيه، جوردي ألبا بينيه، كوتينيو، جوردي ألبا، يوز مندي خطيره ارضيه، جوردي ألبا، بوسكيتس ديونغ يرجع للفوز، راح فينيسيوس وديست في التغطيه رائع ميسي جونيور فينيسيوس
وبنزيما والدفاع يتدخل ويخرج هذه الكرة ولونغلي يتفوق من خطيرة خطيرة جوردي ألبا الجهة اليمنى تغطية دفاعية هناك جونيور هنالك توني كروس يستعد يرفع الكرة عالية بالريال التوزيع في القائمة الثانية ولكن بعيدة تماما على النت. اسينسيو مرة اسينسيو لناتشو أرضية في الوسط لليو ميسي راح دور راح بول مهمة جدا هذه المباراة في إحداث الدور لفالفيردي لتوني كروس بينية ملابس متفوقين بهدفين الكرة بالراس من كازي بوسكيتس ديونغ لم يقدروا على إخراج فيه فاتي هدف التعديل وصار أصغر لديونغ من هنالك يطلبها فاتي ديونغ مازال لديست بيدري اسينسيو مازال اسينسيو يلعبها لفالفيردي يرجع للخلف جونيور في الجهة المقابلة بالنسبة لعناصر توني كروس في تنفيذ الركنية يرفعها في القائمة الأول راموس الجهة اليسرى ميسي في المراوغة ميسي مازال ميسي لفيرلون مندي القائمة الثانية على الجهة اليمنى فاتي ضاعت كوتشي من توني كروس لوكاس فاسكيز توني كروس الكرة لم نظيفة ورائعة جدا لحد الآن رافائيل فاران اسينسيو كلاسيكو كازيميرو عنده الكرة الآن والتسديدة ومرة تسوي لمار بيدري ذكرنا بيدري يلعبها بينية رجعت له فاتي وميسي لا قوية أرضية من كوتينيو يتوغل يلعبها جوردي ألبا دخل متسلل أم لا جوردي ألبا ضيقين اللعب عناصر الريال عرضية الكرة هذه كبير من اللاعبين امام الكرة هيدا من بيدري حاول من ديست يحاول يمر يا فينيسيوس جونيور لبنزيما ميسي دخل والتغطية من فيرلون مندي ترى كاتالانيا لحد الآن هيدا ممتازة ديست في المراوغة اليسرى ترجع له اسينسيو فندي يطلبها ودي يرجع للخلف ناحية لوكاس فاسكيز ضيعتها بوسكيتس في الاستعيد المخالفة خطيرة الدفاع يتدخل من امام راموس طبعا اختلطت علينا المعلومات شويه لانه قلنا منذ حين بانه فاتي هو اصغر لاعب يسجل في الكلاسيكو ب17 سنه و359 يوم لكن راموس يسجل جول يسجل الهدف الثاني لصالح ريال مدريد عند الدقيقة 18 من عمر هذا الشوط الثاني والمباراة في وقت كان البارسا هو المستحوذ كان البارسا هو الضاغط كان البارسا هو المسيطر كان البارسا للريال ميسي مرة ثانية يرفع كرة في القائمة الثانية راموس في التغطية الفيردي لم يمر ديونغ والحق عليه لوكاس فاسكيز وميسي مرفوعة هايلة الدفاع يخرجها راموس بالراس الكرة كوتينيو جونيور بنزيما فينيسيوس كريم وبيكيس بيدري فاتي جوردي ألبا يرجع لكوتينيو مرة أخرى وينو فاتي لم تصل تم تسجيلها لحد الآن كوتينيو استلمها كوتينيو من الوسط ديونغ يبحث عن فاتي ديونغ والتغطية جونيور فينيسيوس وكوتينيو بوسكيتس الكرة بعيدة خطيرة ميسي بيدري وكذلك ديث مندي هي الكرة ارجع لي فيرلون مندي يبحث يصير المهمة صعبة على البارسا التغطية ميسي النتيجة ميسي راح بيني يا فاتي ميسي لصالح ديست عالية الكرة جوردي ألبا الكرة لم تمر بالراس ميسي يستعد ميسي تضرب فتينو وديمبلي خطيرة وجول كرة من توني كروس من هنالك توصل مباشرة ناحية رودريغو وفينيسيوس جونيور هنالك من ديست بنزيما اختطفها من امام ديست لوكاس فاسكيز الدفاع راموس خطيرة لوكا مودريتش جول